هل تعلم أن ما يقارب نصف الناس يشخرون في مرحلة ما من حياتهم؟ وأن ربعهم يستمر معهم الشخير بشكل دائم؟ ورغم أن السمنة هي السبب الأكثر شيوعاً، إلا أن ثلث المصابين بالشخير في الواقع نحيفون. يحدث الشخير عندما يضيق مجرى الهواء أثناء النوم، فتهتز أنسجة الجهاز التنفسي، ولهذا يشخر الرجال أكثر وبصوت أعلى بسبب ارتخاء اللسان للخلف وارتفاع نسبة الدهون حوله. لكن ما العوامل التي تجعل الشخير أسوأ؟ وكيف يمكن التعامل معها؟ أولاً، التوقف عن النوم على الظهر. الدراسات تشير إلى أن 65% من الذين ينامون على ظهورهم يشخرون بانتظام. هذه الوضعية تزيد ضغط الدهون حول الرقبة وتضيق مجرى الهواء. النوم على الجانب أفضل بكثير. ثانياً، اختيار وسادة مناسبة. الوسائد المصنوعة من الريش أو الألياف الصناعية قد تسبب حساسية وانسداداً أنفياً يزيد الشخير، كما أن الوسادة المرتفعة جداً تدفع الرأس للأمام وتقلل مرور الهواء. ثالثاً، درجة حرارة الغرفة. الحرارة المثالية للنوم بين 18 و20 درجة مئوية. النوم في غرفة دافئة أكثر يزيد احتمال انقطاع النفس الانسدادي بنسبة قد تصل إلى 45%. رابعاً، تجنب الأطعمة الحارة والملح الزائد. الأطعمة الحارة قد تهيج الحلق وترفع حرارة الجسم أثناء النوم، كما وجدت دراسات حديثة أن الإكثار من الملح يزيد الشخير وانقطاع النفس بنسبة 11%. خامساً، علاج الزكام والحساسية مبكراً. عندما يسد الأنف نلجأ للتنفس من الفم، ما يزيد اهتزاز أنسجة الحلق ويضخم صوت الشخير. استخدم مضادات الهستامين غير المسببة للنعاس مثل الستريزين واللوراتادين والفيكسوفينادين، ويمكن أن تساعد بخاخات الاستيرويد الأنفية وغسول المحلول الملحي قبل النوم في تخفيف الاحتقان. وفي حال وجود مشكلة هيكلية مثل انحراف الحاجز الأنفي، فاستشارة أخصائي الأنف والأذن والحنجرة ضرورية. الشخير ليس مجرد إزعاج، بل قد يكون علامة مهمة على صحة نومك. مع تغييرات بسيطة في أسلوب الحياة يمكن تحسين التنفس ورفع جودة النوم بشكل كبير.